الاس 24 الترا ده انا لسه جايبه جديد من بعد ما كنت بستخدم ايفون. من اول ما جبته وانا عندي مشكله في البصمه، مش عارف فيه ايه الصراحه، لدرجه ان انا قلت بس التليفون ده حظي معاه وحش وكان بايظ. انت عارف ان لو كل واحد شاف الفيديو ده وعمل فولو بس احنا هنوصل رقم كبير جدا في ثانيه. اعمل فولو بقى ولايك، يلا بينا. ولكن امبارح بالصدفه وانا عمال اجرب في البصمه اتعصبت واتنرفزت جدا ومش فاهم هو فيه ايه، لغايه لما رحت جاي شايل السكرين كده من على التليفون. تمام، اهي السكرين. بعد ما شلت السكرين تعالى كده جرب. لا بص سرعه البصمه عامله ازاي، ما بتفكرش، هي ما بتغلطش. فلو انت بتقابلك نفس المشكله اتاكد تماما ان العيب في السكرين، حتى لو الراجل قال لك انها بتدعم البصمه وان هي مش هتاثر على البصمه. طبعا انا عارف ان انت هتقول لي بعد ما تحط السكرين لازم تروح تعمل البصمه تاني من الاول. انا عملت كده وكنت حاطط بصمه لنفس الصباع ده 3 مرات علشان يعلي الحساسيه، ومع ذلك كان عندي مشكله وما بتفتحش خالص. فلو مقابلك نفس المشكله اتاكد ان السكرين هي المشكله، وان الموبايل سامسونج بصمته سريعه جدا واغلب الموبايلات دلوقتي. بس كده، لو انت عارف نوع سكرين معينه حلوه وشغاله معاك كويس في موبايلك السامسونج ساعدني وقول لي هي اسمها ايه علشان انا اجيبها، لان انا جربت سكرينز كتير وكلهم اوحش من بعض. وطبعا مش همشي من غير سكرين، الشاشه هتتجرح بسرعه جدا. بس لو الفيديو عجبك تنساش تعمل لايك وتشترك، ولو انت على التيك توك اعمل فولو، ده هيفرق معايا كتير ان انا اكمل، ولاني بجيب لك كل جديد وبساعدك باي معلومه انا عارفها. بس كده، صلى على النبي. سلام.